واش الدراسة نتمنوا كاملين تكونوا بخير. معكم محمد بن البوالي في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله عندنا الطريق غادي نمشيو لواحد البلاصة كطلع على الرباط كاملة، غتطلع على البرج محمد السادس وعلى واد ابي رقراق، واحد ال vue كاينه زوينة. حنا غادي نمشيو نشوفوها تما ان شاء الله كي دايرة الاجواء. واخا حنا ما غادي لا بمعدات عاوتاني لا بوالو، ولكن كنصح بها بنادم يجي يشوفها، راه زوينة بزاف. وواحد البلاصة عاوتاني كتطلع على قنطرة محمد السادس، هي راه هي زوينة، كنصح بنادم يجي. المهم اول حاجة غنمشيو غنديرو l'essence في الطريق، خليكم معنا. ايوا جينا نديرو l'essence، l'essence تا هو زادو فيها بزاف، نقصو شوية. غنشوفو 30 درهم شحال فيها. هاي 30 هاكشي هنايا. خص l'essence تقر الناس ديال livraison مقهورين بالرجوله، ولكن البلاصة اللي غنمشيو ليها شوية غنبدلو فيها الجو. وكاين احسن حاجة اللي بغى يمشي ليها هو يدي معاه شي حاجة، شي طبيله، شي كريسات. حنا راه ما غادي لا بكراسه لا بوالو، ولكن vue زويون. انت 30 درهم شحال فيها؟ ايطرو 94، ما كاملش حتى 2 ايطرو. وديروا شي حل، نقصوا لينا شوية من l'essence. المهم خليكم مع الطريق، تشوفوا شي حاجة زوينة في الطريق. المهم الدراري حنا راه وصلنا لواد ابي رقراق، ها هو كما كتشوفوا ها هو. دابا حنا راه ماشي غرضنا اننا راه غنجيو نوقفوا هنايا، غادي نطلعوا لديك الجبل راه هو من تما باش يبان لكم البرج محمد السادس حتى هو راه هو. واحد ال vue من الفوق بعدا زوينة، ها هو واد ابي رقراق. احسن حاجة يكون جينا درنا شي شوايه في ديك البلاصة كاينين دوك الناس، كاين ماشي مشكل. المرة الجاية ها هو واد ابي رقراق راه خاوي دابا. حنا دابا راه غنطلعو تما كاين ديك البلاصة. حنا مولفين بالجبال، اي حاجة كتفهمشي ضروري الحروبات. غادي نشدو هاد الطريق من هنا، غنطلعو من هنا من ديك الطلعة راه هي، وغندوزو من واحد الطريق كاينه تما كاين، ومن تما غنهبطو لديك البلاصة راه هي تما. المهم الخطرة وصلنا للبلاصة اللي بغينا نجيو ليها. انا دابا كنشوف البرج قدامي، داكشي زويون كيفاش كتبان من هنايا، واعر داكشي الصراحة بالرجولة. انا نخليكم تشوفوا. يا سلام فيو واعر كما كتشوفوا. راه هي هذيك البلاصة اللي كتشوفوا تما سلا جديدة، ها هو واد ابي رقراق قدامنا، راه كيبان ليا مخوي. صافي البرج محمد السادس صافي. واحسن حاجة هي تجي هنايا تحط شي كراسة ودير شي غدا ولا شي كاسكروط هنايا، يا سلام. وصافي هادشي اللي كاين، هداكشي اللي جيت عليه صافي. صافي هادشي اللي كاين. المهم الطريق راه باينة الخوت، اللي بغى يجي شد الطريق العادية، الطريق بحال غادي للسلا جديدة l'autoroute. والبلاصه اللي كنت صورت لكم قبيلة فيها في ديك القنطرة راه هي، باش نزومي عليها، هي ديك البلاصة هنايا تما منين درت لكم ديك الفيديو. وداك الجبل اللي كنت وريتكم من تما راه هو هذا اللي فيه دابا. انا صراحة واعرة زكريا راه هي هراش الطريق. وبالنسبة للطوموبيل ولا الموتور غادي تحطها الفوق لهيها واش بغيت تكمل على رجليك الا بغيتي تجي هنايا. صافي هادشي اللي كاين اخوتي، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله. اخوتي ما تنساوش واحد like وشي commentaire. هادو راه غير التسخينات ديال la Chine باش تكون في بالكم، غير التسخينات. باقي الحسيمه ان شاء الله غتشوفوا شي فيديوهات في السفريات واعرين. احسن حاجة هي الطبيعة ربيعة. الله.